حليتي الثلاجة وضرباتك ريحه خانزه، راه هنا فين ساكن سراق الزيت. عندك تمشي ترش تما المبيد، راه غتولي كتاكل السم في ماكلتك. ركز معايا، غنلعبوا لهم العشرة، غنصايبوا لهم واحد الماكلة كيحماقوا عليها، غيدوها معاهم للعش وتما غيوقع لهم boum، العائلة كاملة غتجمع وتطوى. خلط شوية ديال السكر glacé مع بيكربونات الصودا، السكر كيجيبهم والبيكربونات كتقضي عليهم. حط هاد الغبرة في القناة وتهنى. مسح الجلدة بالخل الابيض وها انت تهنيتي. الثلاجة كتشعل والراحة النفسية رجعت. تسجل الفيديو باش تبقى عاقل عليه و partager هاد المعلومة مع اللي عزيز عليك. حليتي الثلاجة وضرباتك ريحه خانزه، راه هنا فين ساكن سراق الزيت. عندك تمشي ترش تما المبيد، راه غتولي كتاكل السم في ماكلتك. ركز معايا، غنلعبوا لهم العشرة، غنصايبوا لهم واحد الماكلة كيحماقوا عليها، غيدوها معاهم للعش وتما غيوقع لهم boum، العائلة كاملة غتجمع وتطوى. خلط شوية ديال السكر glacé مع بيكربونات الصودا، السكر كيجيبهم والبيكربونات كتقضي عليهم. حط هاد الغبرة في القناة وتهنى. مسح الجلدة بالخل الابيض وها انت تهنيتي. الثلاجة كتشعل والراحة النفسية رجعت. تسجل الفيديو باش تبقى عاقل عليه و partager هاد المعلومة مع اللي عزيز عليك.